बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुरान मजीद की तिलावत करेंगे अब नूर की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-ज़िलज़ालहा वल-अज़लाहा वअनज़लना फीहा आयातिन बय्यिनातिन तज़क्कुरून वज़य्यनाहा फ़जलिदूना منهما جلدلا ولا تأكلهم بباطل الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. طائفة من المؤمنين الظالم إلا أو مشرك وإذ زنيت إلا ظالم أو مشرك وحرام ذلك على المؤمنين والذين يرمون المحصنات ثم لم تأتوا برحمة شدائد ثمنان جلدات ولا تقبل أبد أولئك هم المفسقون. إن الذين بعد ذلك وأسألون إن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ألم شهداء وانساهم أهديهم ربهم بالله إن الله صادقين والأقيم أن نعمة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدعو عنها العذاب أن تشهد أربعة بالله إنهم من الكاذبين والخميس عن جزاء الله وإن كان من الصادقين ولو فضل الله ورحمته تواب حكيم. إن الذين جزاؤهم أصبر منكم لا تحسبوا شر بل لكل ما كسبت من الإثم والذين منهم لهم عذاب عظيم. لولا إذا سمعته ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم وقالوا هذا إفك مبين ولو جاءت عليهم شهداء إذا لم شهداء فأولئك عند الله هم الكاذبين. ولو فضل الله ورحمته في الدنيا والآخرة في الأهوال عذاب عظيم. إذا بالإحسان وتقولوا الله ما ليس لكم به وتحسبونه عينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذا سمعتموه قلتم ما يؤمنون يأتكم الله لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين وبشر الذين لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشاء في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولفضل الله ورحمته وأن الله غفور رحيم. يا أيها الذين شيطان فأولهم شاء ولولا فضل الله عليكم من أحد أبعد ولكن الله يزكي من يشاء والله واسع عليم. ولا يأتاني ولا الفضل من الله لا يأتي القرآن والمسكين والمجارمين في سبيل الله لا تحبون يغفر الله والله الرحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغفور للمؤمنين في الدنيا والآخرة والله عذاب عظيم. يومئذ عليهم أرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ الله يأتي له الحق
ويعلمون أن الله وهو الحق المبين لا خفيف فبتين والطيبات وطيبين أولئك مربؤون مما يقولون ولا ورزق كريم والذين آمنوا تقولون تساء وتسمعون على ذلك خير لكم لعلكم تذكرون فإن الله أحد فلا تقولوها وإن قال الله والله بما تعملون عليم ليس عليكم جناح مسكونات فيها لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل المؤمنين أبصارهم وجنهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما تصنعون وقل المؤمنين يغضن من أبصارهم ويحفظن فروجهن إلا بما يظهرون على جيوبهن ولا تستأمن ولا باهن وباء يولاتهن أو إخواتهن يا بني إسرائيل أخواتهن نساء يانهن وتبعينها للعزيز الذين على أورات السماء ولا يزرفن برهبات من يزناها وتوبوا إلى الجميع يا مؤمنين لعلهم تفلحون وإنهم تسلكين من عبادكم ما يأتي الله من فضله والله واسع عليم ولن يستخفف الذين لا يجدون يغني الله فضل الذين يبتغون الله كمال القريب وأتوه من الله الذين ولا تكرهوا فتيتيهم لأن البغاء أنزل حياة الدنيا ومن فإن الله من بعد غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم ومثال من الذين قالوا من قبلكم وموعظا متقين الله نور السماوات والأرض لا يشركون مثله المصبور أن جاجال كاب يومئذ مركات زيتونات لا تساءل ولو لم تستطع نور على نور في الله من يشاء عليه في جديد إذا الله أن ترفع ويسرق رجلا لا تؤمن الذين ذكر الله وقيموا الصلاة وآتوا الزكاة يخونها فيه القرب والأبصار والله أحسن أعمال ومن فضل والله يرزق من يشاء حساب والذين كفروا أعمالهم كسراب يحسبون الظلمان ماء حتى إذا جاء شيئا ووجد الله أنصب والله سريع الحساب أو كظلمات إجرى مجر إلى الحسبة ظلمات مقدورة فوق بعض إذا أخرجنا يقطعن من الرجعان الله فما له من نور ألم تر أن الله يسحبنا له من السماوات والأرض فها كل قد عليم وتسجيها والله عليم بما يفعلون ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المرجع ألم تر أن الله ذهب ثم بينهم
فترى الفرق من خير ورسول من السماء من فيها من بعد من يشاء فيصرف من شاء يكاد يهب بالأبصار ويقول الله ليل والنهار إن في ذلك أبصار والله داء من ماء الشمس ومنهم من الشمس يرجلين ومن الأرض يخلو الله من يشاء إن الله على كل شيء قدير لقد أتينا الله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم ويقولون آمنا بالله بالرسول واتقوا من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وإذا إلى الله رسوله إذا فريق من مورود وأملاهم حق المتئين إذ قلوبهم مرازا يخفون الله عليم رسول أولئك هم الظالمون إنما كان قول المؤمنين إذا آل الله ورسوله بينهم لا يكونون أولئك هم المفلحون ومن يطع الله رسوله ويخشى الله فأولئك هم الفائزون وأقيم بالله أنهم كل لا تقديم معروف إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن الله عليهم مقتدر وإن تطيعوه تهتدون وما على الرسول إلا البلاغ مؤمنين وعد الله الذي آمن منكم وعملوا الصالحات في الأرض كما استحقوا الذين قبلهم لأن الله لهم من بعد خيفهم أموات ومن كفر ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لتتبعن الذين كفروا مؤجرين في الأرض والنهار والذين آمنوا إن الذين ملكت من قبل السماوات بالحين أسلام المؤمنين إشاء ثلاث ليس عليكم بعضهم على بعض ذلك آيات الله عليكم حكيم وإذا أتبلاهم كما أستنى الذين من قبل ذلك نساء التي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يزن غير متاع وإن يستغفرن الله سميع عليم ليس على الله حجار ولا مؤمنين إنا تأمرون أباء مهنتكون أعمالهم أو بينهم وبينهم خلافا ما لهم تأمرون ليس عليكم يؤتان على أنفسكم عند الله بركات طيبات ذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تأكلون إنما المؤمنين الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا على أمر جامع حتى يسكنها الذين يصنع أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله بعضهم الله منهم لهم الله إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم ودعاء بعضهم ببعض قد يعلم الله الذين منكم أذى فليحذر الذين أنعم عليه أن تصبينهم وأن تصبرهم عذاب عليم
ألا إن الله ما في السماوات قد يعلم ما أنتم يرجعون إليهم بما آمنوا والله بكل شيء عليم.